انت شاشتك فيها G-Sync؟ شنو؟ انت شاشتك فيها G-Sync؟ ايه. حط ال G-Sync عندك، روح جرافيك. زين. روح جرافيك فيديو قصدي، وخلي ال G إيه. V-Sync off، ال V-Sync off. Okay. بس شوف اللعب كيف. Picking up some aberrations in reality. We both know what that means. النت صار اسرع. ها؟ النت صار اسرع. النت؟ لا صارت اسرع اللعبة Here كنا come the Taken again. smooth اكثر. At this point, I could set my watch by them. زين الحين خلنا نطلع هذا هروب. وال ايش كثرهم تحتي؟ ما حطيت بازوكا، هاي المشكلة. حاط هذا exotic جديد. شنو ال exotic؟ شو اللي عندي؟ دعوة طول. ذبح الخرا ها. يلا. هو ما قمت اشوف. وين راح؟ معاهم والله جالس. لا ما هو 75. إيه. مش وقتك الحين يا ليليت، والله مش وقتك. تمام. هذه متى؟ لا مطولة مطولة. ما كانت تطول كذي اول من اول round تطقها. ما اذا كان عندك ultis عاد ما عندنا ultis. بس اضربها الحين، اضربها اضربها. Okay هذا الله يعيننا. ثلاثة من هيرا ولا هناك شباب؟ Guardian down. ما اشوف شيء، اعتمد. خله ولي خله ولي. نوع الشب. ما عندي اسلحه سنعه. وايدين من هاي اللي معاه. One taken champion chased away. Feeling that tomorrow? Superlative Guardian. خاصة بال NPC. You never disappoint. I'm reading a skiff with glimmer mining equipment aboard, Guardian. Come on. Interested? We'll teach them not to dig around here. I have full confidence in you. وينك؟ Do they still think they can outrun us? يخلص؟ لا بعدنا. لا لا تذبح، لا تذبحه، ذبح الآلة. That glimmer has our names all over it. ذبحني العن. وش Guardian down. لا. Shit. Hey, Devrim. Glimmer incoming. Another impeccable smash and grab. Well done. السلام عليكم شباب. سلام. تمام الله. مبروك. الله يبارك فيك. في صندوق هني ورا، تعال. اوه. يعطيني الاصفر هذا. لازم ترد المدينة. عرفت ال gun هذا ال Prometheus lens. اي بس بيتبدل شوي، يتبدل. تعال في هني clan XP. يعني اروح ابدله ولا اروح اجرب حظي ولا؟ عندك 4 دقائق، روح روح حظك. سو leave وروح شو اسمه. هذا اللي تقول عنه قوي، البروميثيوس لينك. ال hand cannon. لا، اللي تقول عنه يذبح بسرعة. ليزر. إنه ليزر. آه. اي هذا يعطيني اياه. كذا تحضر. حظي حلو. اذا طاح عندك روح نام في ال PvP يعني. عندك دقيقتين. انا وصلت. ابو فاطمه، ادخل على، اذا انت في Destiny. والله فاتح Overwatch، قول لي. لا خلاص، اذا دخلت على Destiny بعدين اقول لك. ما اريد احطك هني هنا وانت تلعب هناك. ما دخلت game لحد الحين. زين، في character تبى تسوي فيه mission من اول وجديد؟ يعني تبدا mission؟ اي عندي. زين تعال دش ويانا. عليه اعطاني chest لو قديمه بعد، لو عندي اياها بعد. طيب، اقول لك عندك. Guardian, there's an Arsenal ketch on its way. Do what you do best. The Fallen and their stockpiles. Will they ever learn? دش عليه يلا. طيب، جون. الغبي بيفجرها. How nice of the Fallen to share their caches with us. Guardian down. كمل ال clan، سوي لي clan XP. 33% انا. Flashpoint UDZ 90. بتدش ابو فاطمه ولا؟ اي توني محمد محول الاسلحه، كان ال banner توني ماخذه. okay، يعني انتوا ومارو تكون نفس الشيء. زين، نروح على اليسار تحت Windcrow. احنا في EDZ. وين تو؟ هذا تو بعد. We hang on long enough. This وين؟ hangar is ours. تحت على اليسار. See fit. I trust your methods. خذوا علي، يلا ال boss بيطلع. Ship down. روح الكلب، كلب. Devrim, guess what? The Cabal lost everything. ده بروح And I اليسار mean الحين، ها؟ everything. Yet another devastating blow to their morale. Brilliant. دشيت ابو فاطمه؟ يتوجهون على التوني. تمام. I'm reading a skiff with glimmer mining equipment aboard, Guardian. Interested? هنا عند الجليمر هنا. We'll خسي. teach them not to dig around here. I have full confidence in you. لا تنسى مكينة، ها؟ وصلت فاطمة؟ اوكي. خرا عليه ضربة واحدة ما وصلتش بيه. Do they still think they can outrun us? وين راحوا؟ ابي فوق. الجهاز وينه؟ قاعد ادور فوق. Guardian down. خيبة. طيران فوق السما يا ريال. عادي امس انا هني اخر شيء هني. جهاز. عمل ليزر. That glimmer has our names all over it. يلا واحد يلبس على الجلمر. في عالم مشغل buff. يا هي مشغلين buff. اشوف. ايه عمر مشغل buff. Hey, Devrim, glimmer incoming. Another impeccable smash and grab. Well done. شو التوكن يعطيني؟ على اليمين سلج. صح ابو فاطمه، روح فيديو، روح فيديو وحط على ال V-Sync off. ليش؟ شوف انت، والله احس وايد اريح اللعبه الحين، وايد وايد اريح اللعبه. في صندوق عندي هنا. V-Sync ما في off 100 هرتز حاط لك. لا V-Sync تحت. اي ال100 خلها ال100 خلها off، sorry. Okay. صارت سموث معي. ما فرقت معي، بس الالوان راحت صارت باهته. لا والله لا، الالوان باهته معناته انت في شيء عندك اصلا غلط. أنا الفيديو عندي انا، انت كم خلينا الكرت الشاشه؟ كم الجرافيك؟ 3000؟ اي 3400. 3400 full screen؟ Full screen. ما لا تقول تغير نفسه لما الف وكذي، كله نفس الشيء. ال quality شو مخلينا ال quality؟ Graphic. حتى ال quality نفس ال quality ما فرق معي، بس اللهم الالوان اللي تغيرت صارت شوي باهته. انا والله مخلي ال quality medium. زين، وال anti هذا وين ال anti هذا؟ ال anti هذا خليه off. بس الحين وايد سموث. Picking up some aberrations in reality. We both know what that means. Here come the Taken again. At this point, I could set my watch by them. Taken champion down. Down and dusted indeed. And here I thought you were done surprising me. في صندوق فوق. نروح تحت. ما يوصل ال Warlock هني، ها ال Hunter، ها ال Titan. ها؟ ال Titan ما يوصل. كيف ما يوصل؟ للمكان هذا اللي فوق. والله وصلت انا. انا وصلت. انت Titan؟ هي انا Titan. انا Titan. شلوني قاعد اسوي double jump ما في. طرت عاد انا صرت Winding Cove. تصعد على هذه، في يعتبر صغير. يمكن متعشى مكثر في العشاء يا ابو فاطمه. هذه هني. كان صعد صعد. ها ابو فاطمه يمكن مكثر في العشاء. مكثر عشاء والله. يحط لك double jet. ها اللي تحت ها. Wind. Okay. I've spotted another Cabal mining expedition. Guardian, you know the drill. وراكم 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 العين، طقوها طقوها قبل لا تروح، قبل لا تنحاش. انا كنت اكل توني جيت. We hang on long enough. This lander is ours. Do as you see fit. I trust your methods. بتموت كايزر. طيارة. نزل الكلب الذهبي. كذا الطيارة. وين الكلب؟ شو المسخرة؟ لا لا لا، منو سموث يا عمري؟ والله عادي عندي انا. يمكن انت عندك. شو اللي صار معك انت لما سويت ال ultimate؟ ها؟ كل ما اسوي jump الشاشة تنزل لتحت. ارد مرة ثانية، اصعد الشاشة، اسوي jump، الشاشة تطيح تنزل لتحت، ارفع ال game مرة ثانية. شو يخص الشاشة في ال game شو موضوع؟ ال game لا، ال game ينزل تحت يوديني على ال desktop. لا انت مخلينا full screen اصلا، انت مخلينا full. minimize قصدي. اي انا لا، انا full screen، مو حاط شو اللي window. وداك minimize؟ انت داك شيء يا عيال. ماني عارف والله، ما دق ما رعست ولا شيء والله، بروحه صار minimize. ارد ال game، اسوي jump ينزل ال game، ارفع ال game، اسوي jump ينزل ال game، ثلاث مرات. ما يخص الزين في هذا ترى، ما يخصه ابدا هذا. انت استعد يعني معقولة الجرافيك. صدفه؟ انت استعد ال graphic. okay، رد نفس قبل وشوف نفس المشكله عندك كلها. زين، glitch. لا ما يخص، انت تلعب في الجرافيك، ما يخصه في بالمره، ما يخصه في هذا اللي يتكلم عنه انت. ها وين؟ Glitch. Okay. ابو فاطمه، انت خلصت ال heroic صح؟ Adventure. لا، توني هذا ال character توني مبطل لعب فيه. لا. الحين كم public؟ ثاني public هذا من ساعة صح؟ لا، انا اقول لك ال main مالك اللي هو كنت تلعب hunter انت او شيء؟ اي، اول واحد hunter ما لا. خلصت فيه ولا شيء ولا شيء، بس story. وال warlock هم نفس الشيء، بس story. كنت بعد ما خلص story مال ال warlock على فكرة. زين، مو مشكلة. انا عندي ال warlock بعد ما خلصت story. وصلت اول شيء 25 وتخلصون ال event هذا وال event ال two quest اللي هني flash point معاها، بعدين بنروح نسوي heroic strike. وقبل ما نخلص ال heroic strike طلعوا الاسلحة اللي يبونها. سلموا ال quest ات، بعدين بنروح نروح نسوي mission. عقب ما نخلص ال story line نروح نسوي ال adventure. بعد ال adventure heroic adventure، بعد ال heroic adventure يفتح لكم cube، بعدين تشتغلون على يعني ال cube. انت بتلفل ل 25 public؟ انا character اتي كلها 25. ترى ما له داعي. انا مخلص. ليش؟ انا اشرح لك شو اللي سوينا انا وحسن. لفلنا level واحد ما ليفلين ورحنا story. قبل ان نخلص story احنا لفلنا، قبل ان نخلص story لفلنا 25. انا فاهم عليك. المصيبه وين؟ حرام خسر وقت. لا لا لا، بالعكس انت مستفيد اصلا. شوف ال public quest كم بيطيركم الحين، ترى ما في يمكن 15 20 public quest، انتو 25. شوف كم بيعطيك هذا. شوف انا من دشيت وياك 20، الحين انا نص 23. انا دخل معاي 20، الحين وصل 23 ونص. كذا انت توك داخل. كم public سويت؟ اثنين؟ ثلاثة. الأول اللي جيتنا 21. 21. 21 ونص عندي. ها يعني ما يعني حرام تصير هناك ويطيح لك اشياء شي تعرف not worth it. على الاقل انت هني توصل full وتطلع flash point Hit them where it hurts. وتطلع ال flash point احسن. يا جماعة الشاشة قاعد تنزل معي ما ادري ليش، معي رديته يعني ما له شغل. اقول لك ترى مو له شغل. انت full screen ولا borderless؟ Full screen. من خان okay كسر. اي دخل كسرت اللي فوق انا. هذا ما ينطلع على الصراحة. خليه يولي الحين بس خلنا نروح. كسرته كسرته. مو ما يخليك تسوي تاخذ راحتك. مو مشكلة. الحين بنشقه شقة. عادي يموت بس اهم شيء نكسره. الحين بنشقه هو شو اسمه هذا معاه. Tokens with it. يلا تعالوا Wind Cave بعدين نروحوا يمين. ها Wind Cave بعدين نروح يمين. في واحدة اشتغلت. Wind Cave شوفها اللي فوق على اليمين. شوفها اللي على اليمين. ايه بس لا ان شاء الله نلحق عليه. اوه كرم كرم. We'll teach them not to dig around here. I have full confidence in you. Still think they can outrun us? وين ال Guardian؟ شقتني الشاشة بس كل شوي قاعد تنزل. سويت restart شيء انت؟ لا والله. ممكن في شيء صاير وانت ما كنت موجود. يا الله خلاص. سوي السؤال خوف في عندك مشكلة. بعد ال public هذا. That glimmer has our names all over it. Hey, Devrim, glimmer incoming. Another impeccable smash and grab. Well done. سوي restart تعال يلا. لا ما نسوي، مالي خلق ان ألف شيء وشيء راح اطفيه. ألف شيء أكيد مسوي شيء في شاشتك. تحت wind. لا مو مسوي شيء انا. لما اسوي restart بالجهاز عندي كم error اطفيهم، برامج مخليهم auto انا يشتغلون مو مسكرهم. أنت ما تعرف كيف تفصلهم؟ بلا عارف، مالي خلق اسويهم. كل مرة اقول بالبداية ادخل الكمبيوتر واضبط البرامج كلها انه ما يشتغلون اول ما اشغل desktop وانسى. تعالوا ال wind، تعالوا ال wind بسرعة، العالم بيروح. العالم تو صارت معي حركة يا جماعة. الحين لما تلفل يعطيك ال ultimate صح؟ انا كنت مشغله ولفل. صار بس اللهم وقت ال ultimate مالي طويل وخلص على النص. يوم وصل على النص البار مالي وقف، ما اعطاني full لانه اعطاني مده اكثر. Okay. We hang on long enough. This lander is ours. Do as you see fit. I trust your methods. والله شكلي وزيد ال Sunfire احسن عن هالبستن. واخوان راح اطيح عليك كرة مبارك. طلعت الطيارة. Ship down. الكلب الكلب. Hey, Devrin, guess what? The Cabal lost everything. And I mean everything. Yet another devastating blow to their morale. Brilliant. اوكي ما ادري، هذا شكله بدأ واختفى. ما اشوف. روحوا فوق الدراجة. Ether servitor en route to reinforce the line. I trust your expertise. Fallen are at it again. Keep them hungry. Guardian down. روم. Guardian down. كان نورمال. والعنة لليج. لا تذبحون البوس، لا تذبحون الليج. والله ذبحني الكلب. لعن ابوه. ليش تضربيني انا يا الزق؟ ليش تضربيني انا؟ هذا قدامك الصبح. Another servitor for the junk pile. I never tire of hearing that. Thank you, Guardian. بنزل خا فوق اخر شيء، فوق اخر شيء. Injection rig approaching, Guardian. You know what to do. Let's do this. Hit them where it hurts. وين الشباب؟ الو موجودين موجودين. انا فوق اخر شيء. انا دخت فوق فوق هني؟ اخر شيء. في واحد هني وين فوق اخر شيء؟ فوق، هني فيديو، فوق. وين فيديو؟ وين Sunken Island هذه؟ Sunken Island ها. هذا تو بادي مو مبين، مو مبين إنه في واحد. بتون ولا يجيكم ولا شو السالفة؟ لا يجي. انت تعال، انت تعال. عمر هو قاعد. بادي. ديابلو تعال هناك، هناك في ناس تحت، هني ما في. اي واحد بالضبط؟ اللي ال Sledge؟ Sledge. ايه يلا طرت. في ناس على الاقل، هذا ما في. انا خلاص ما قمت اشوف، دخت. راح اشرب لي ماي ولا شيء. تعال طق طقه بس عشان تاخذ ال reward. teach them not to dig around here. I have full confidence in you. Do they still think they can outrun us? Guardian down. That glimmer has our names all over it. انا شو دزني شي. Hey, Devrim, Glimmer incoming. Another impeccable smash and grab. Well done. روحوا cover، روحوا بعدين يمين. ها وين cover؟ روح يمين. ان شاء الله يكون شغال بس. بروح انام شوي، تصبح على خير. تمام هذا. وانت نهله يا اخوي. Guardian, there's an Arsenal ketch on its way. Do what you do best. The Fallen and their stockpiles. Will they ever learn? يلعن ابوه. في boss دخل ها؟ Fuck. ذبح ال boss اول شيء. Guardian down. لا، الكرة طاحت مني، بركبها. ما خلينا ناخذه نسويه يسمونه فروت. نلعن. بينحاش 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 بينحاش. وينه؟ How nice of the Fallen to share their ashes with us. Got those walkers and the Scorch Cannons. We got everything. You are indeed a force of nature. شنو ما ذبحناه؟ خلص الوقت؟ لا ذبحناه. Glitch تو اظني بالي. يخرب بيتهم، دمروا ام الطيارة. Glimmer. We'll teach them not to dig around here. I have full confidence in you. Do they still think they can outrun us? في صندوق هنا، ها؟ That glimmer has our names all over it. شوف شنو اسمه، هاو جنجي سلاب. Hey, Devrim, Glimmer incoming. Another impeccable smash and grab. Well done. نروح على اليمين. على اليمين اللي فوق ولا تحت؟ على اليمين اللي هو في ثنتين فوق بعض. Sludge. Okay. بدوري، ما نسمعك يا بدوري. Hello everyone. Hello. هلا مرحبا. شو اخبار الشباب؟ تمام. خير، صحة وعافية. حالك؟ والله بخير، الله يسلمك. شو مسوين؟ تمام. كيف ال raid الجديد؟ ما لا، ما حطوه جمعة اظن. بكره قاعدين بيحطوها. تلعبون انتم؟ نغير، ترى فتحوا ال level وفتحوا gear ال i زاد level. زيادة يا حبيبي. ال i level صار، ال level صار 25. Level صار 25 وال i level صار فوق ال 330، يعني تروم توصل. كيف اروم اوصل؟ انا للحين ما وصلت 300. ترى هذه انت. يا رجال، بيني وبينك ما ادري، هذا الموضوع الفايتات بايخ. We both know what that means. Here come the Taken again. At this point, I could set my الله watch by يعيننا يا them. كوثر، انا قلت على هذا. نخلصه. ايش تلعب مبارك؟ ايش تلعبون انتم غير Destiny؟ تلعبون شيء غير Destiny؟ Overwatch. Overwatch. Guardian down. يلا، وقنا شوي شوي. من كثر الكرة. شو بروحنا ترى. Get ready. The Blight's open. Guardian down. موت يا خرا. Yes, another taken champion down. Down and dusted indeed. And here I thought you were done surprising me. اقول شو السالفة، ما عندنا buff لول. عندك مالت ال buff شغل. عمر كان عند ال buff قبل. والله ايه كان هو عنده buff، انا بس والله طفيت مبارك sorry. Boss ذبح. Okay بس على الاقل حط level. والله sorry sorry. ولا كم وصلت؟ كم باقي أنا؟ لك على ال level؟ 24. اي 24 باقي لي، شكلي اذبح مو باخذ 25. خلنا نجرب. صندوق. ما كان يعطيني XP. لا تنسى ان هذاك ال buff كان مساعدنا شوي. ولا هذا ايوه level؟ Level تحت الصندوق level. ماشي. انت 25 ولا لا؟ 25 انا من زمان اقول لك. ال level صار Okay. كم ال level؟ 25. الطيارة. ضرس العقل. اي والله شنها ضرس. Welcome to Eververse. Come see me again, Guardian. Yes. The world's changing, Guardian. You must prepare and adapt. What can I do for you, Titan? Shall we begin then? لعن ابوك من سلاح. منقهر. تعرف اربع اشياء جداد وشيئين قدام في شو اسمه في ال exotic. فتحته اعطاني من شيئين قدام. اربع اشياء جداد. شيء مكرر بس طيح لي body جديد. Thank you. You just never quit, do you? Took out golf, woke up the travelers, and now half of what I hear in the streets is how Merciless، much شو you and اسوي your ب Merciless؟ مليون Merciless عندي See يا you ريال. soon. مليون Merciless عندي يا ريال. That sells for a fortune down in the city. Be careful. Hey, over here. You delivered a Umbral prescription. The Titans promised us they'd defend the city. Then they let the Red Legion destroy our homes for a fortune down in the city. Nothing salvageable. What a mess. What do you need? يلا نشوف sorry نستاذنكم بعد. يلا في امان الله. تصبح على خير يا حلو. وانتم اهلا يا اخوي، يلا في امان الله، مع السلامه. All runs together, doesn't it? Maybe just me. Almost picked up a gun. All goods for trade. Take a look. Always a pleasure. Another satisfied customer. Thanks for shopping Eververse, Guardian. Not possible. Always something new at Eververse. Guardian. We need your assistance in the forest. What have the Vex done now? Afraid your enemy was me this time. Hurry! Someone tell us what we need to kill today. Well, technically, it's Osiris. Is that a joke? Someone explain her joke. I utilized the forest to create a copy of the root mind. But the simulation has achieved sentience and now it's a problem we need you to eradicate. Welcome back. You should remember this. You did great the first time. I wasn't here the first time. Someone stole my shell. Borrowed. I borrowed it to save all of time and space. module was hiding a path. The root mind is trying to keep us from that spire. Smart. You see that beam? It's controlling this entire region through a series of modules and arc energy. Well, it won't stay intact for long.